تحب تفلمها؟ دقزتي يا فيم مش افلام، فن الكلام يا معلم. عسلامة ومرحبا بكم في راديو IFM. اليوم le 1er mai معناتها عيد الشغل. من حبيت نقول كل عام والبطالة حين بخير. انا راني قعدت 30 سنة بطالة، في الاخر هو ربي حن عليا ودخلت هالراديو هذايا. باين نبداو بالحمل. يا حامل راه كل واحد عنده حدوده، وانت حدودك ما تفوتيش، كيما انت ما تخليش الناس تفوت حدودها معاك. وانت يا ثور تعرف ترد اللي فات يتكلف بالضحك، روحك خفيفة ديما و surtout اليوم. هاك كان عندك حكاية تحب تعديها من غير غش احكيها اليوم، وانت يا جوزيرك باش تسمع بامور وخبينا عليك يا اخر العشية ولا غدوه الصباح. صبيح انت خليك راكز وهادي و relax، وانت سلطان نقص من البيبه والعجين، ركز على السلايط والماء، راهو الصيف جاي نحي الزايد مش باهي لصحتك. وانت يا اعصاب في الخدمة اللي تطلبو تلقاه هكا مضلل، اش تحب اخر؟ مادام جيبك مرتاح علاش تخارني انت؟ راه قول لي. وانت عذراء المشاكل اللي عندك سببها انت، ساعات تتسرع وما تخممش مليح راهو. هيا ما ترميش روحك بين الذيوبه وبعد تقول قدموني قدموني. وانت ميزيد احكي sérieux معاه، اسمع هو شنو يحب بالضبط، اسمع بالحق مش تعمل روحك مركز معاه وانت قاعد تحسب في الكتابات دخلوا الدرافي. وانت عاقرب تلوج على مشروع اخر ومدخول جديد. انا راه personnellement نشجعك اما ننصحك وتدور حتى حظ، ماك تعرف البركة تطير كي تكسر العيدين. وانت يا قوس خذ موقف وشد فيه، مش كل يوم رايك يتبدل. وانت هاك الفلوكه اللي في الماء مش تهزك ومش تجيبك. وانت يا جادي expérience جديدة، مرة تفرحك ومرة تخوفك، حتى شيء مش بالساهل وعادي راهو كل حد شيطانه في جيبه. وانت شيطانك ماهوش خصيص نعرفوه. وانت يا ضالو ديما تنقد ديما مش عاجبك حتى شيء، اللي تلوج عليه ما فما كيف الافلام ولا في ال comique. ما نحب نقول لك défaut ات راهم فيك انت كيما فما في الناس. وانت يا حوت تحس روحك كبرت وما لقيتش العبد اللي يفهمك، كي باش تكمل هكا راك ماكش باش تلقى. عايزيكم وان شاء الله كل عام ولا عيد الشغل محليه. هاي بسلامه، bye bye. دقزتي يا فيم مش افلام، فن الكلام يا معلم.